شو سبتة هاد النهار الحالة كيفاش، شو شحال د الناس داخلين لسبتة يا خويا، الدراري الشباب شو شوف فرحانين زعما من كيدخلوا تما. شو شوف الناس غاديين في الجبال. غنتكلموا على هذا الموضوع شوية، موضوع في شكل. شوف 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 الناس غاديين بعيالات ولادهم. شوف شوف بنادم هادو راه دخلوا دابا لسبته. شوف واحد كي كينقز غادي وكينقز بالفرحه زعما راه حقق شي حاجة. عالم اخي، والله الا عالم. غادي نديرو pause لهاد المشهد هذا، نديرو pause ونتكلمو شوية على هاد المشهد الاخوان. مشهد غريب جدا، كيفاش الانسان زعما، حيت هادشي هذا دابا هادشي جماعي، هادي كتسمى اكثر من الهجرة الجماعية. هجره جماعية كيمشيو بعدا واحد 20 ولا 30 واحد فلوكه، ولا 10 دراري كيتختلو كيدخلوا لشي بلاصة بحال هكا كيحرقوا، ولا بنادم هو وصاحبو كيحرقوا. هذه هجره جماعية غريبة غريبة جدا. غنتكلموا على السبب بعدا الاول اللي يعني من بين الفكرة اللي عند هاد الشباب هادو. الفكرة اولا فكرة يعني متعلقه بالحالة الاجتماعية، الحالة الاجتماعية ديال هاد الشباب، مادام هاربين من بلادهم وهاربين بهاد الجماعة، الا راه عندهم واحد الفكرة وحده، فكرة وحده دايرة في العقل هذا وهذا وهذا وهذا. شفت انا العيالات كاع غاديين داخلين بولادهم، وكاينين اللي دخلوا كيعوموا من الجنب من الهيومات. المهم واحد المنظر كنتفرج في هاد الشيء اخي راه غريب جدا. شكون اللي هادشي ما موالفينش حنا كنشوفوا هاد الشيء، وما عمرنا شفنا بحال هاد الهجرة هادي كاع. هادي مرحلة جديدة كتعيشها الكره الارضية، وهاد الشكل هذا اللي شفت نزيد ندور لكم الفيديو تشوف. فكرني في واحد المنظر شفتو في واحد الفيديوهات. هذا كيصلي منين وصل تما بدا كيصلي، ها انت سجد الله زعما صافي دخل هو للسبنيول. سبته راه هي اصلا مدينة مغربية، راه غير محتل. شو هذا كي كيطلع، هذا مشى بالشومبري. ما حطوش الشومبريرات ديالهم، مشيو نزلو داك الشومبريرات نعاودو فيهم البيع. والله الا مشاو هاد الدراري كاملين من المغرب، شكون اللي غيخدم في هاد المغرب؟ شكون اللي غيخدم في هاد اخي؟ الحالة الاجتماعية دابا الدراري مساكن عندهم واحد الفكرة ديال انه الحالة الاجتماعية ديالهم هنا في البلاد ما حاله ما والو، على حسب الفكرة ديالهم هما، على حسب الفكرة ديالهم هما ان الحالة الاجتماعية ديالهم ما عجبهمش في هاد الارض هادي. من بين هاد الفكرة نتجو على هاد الاسباب، هاد الهجرة الجماعية. اجمي فشكال. المهم ما علينا، حنا غنزيدو ندخلو في صلب الموضوع باش نشوفو شكون اللي قيد هاد الناس، شكون اللي عطاهم، كيفاش هاد الناس تجاوب في هذاك الوفد الكامل، الوفد الكبير، ويقتحموا هاد المدينة ديال سبته اللي هي في الاصل كما قلت لكم مدينة مغربية، هي في الاصل غير محتلة. يعني هاد البلاد هادي مزيانه يدخلوا يحرروها كاع، يحرروا سبته بحال هكا، يدخلوا بلادنا هاديك نستغلوها، يعيشوا فيها واحد 20,000 ولا 30,000 د الخلق تما ولا هادي، عطاوهم السكينات تا هما وهادي. ولكن داكشي عاوتاني كيبقى البلاد محسوبة على السبنيول محتلة، ولكن الا بغيتي تدخل البلاد وهي محتلة خصك تتبع القانون، ماشي غادي تجي وتدخل عاوتاني على بلاد راه غادي العسكر يضربك بالقرطاس، يضربك هادي، يوليو ضحايا ويوليو. ولكن هادو ما عندهمش هاد الفكرة ديال اصلا، هما غاديين على الفكرة بان سبته غيدخلوا تما لسبته، غيديوهم للسبنيول، يفرقوهم تما في السبنيول، ولا كيديروا لهاد هادشي. هاد الوفد الكبير اللي قام يعني بالتسلل، هما فتحوا لهم الباب كاع لهيه، كلشي داخل، فتحوا لهم هاد الباب ديال الاخر وقاموا بالتسلل بواحد الطريقه، يعني تا دوك les guardia civil، ال guardia civil اللي تمايا فاتحين لهم الباب، راه هما كيبانوا مليه واقفين. هذا هو حارك كيهضر على الراه. فكروني في داك المشهد ديال الفلسطينيين ملي كانوا مجارين عليهم من غزة وغاديين باش يدخلوا للحدود ديال مصر، وغاديين في الجنب ديال البحر. فكروني في داك المنظر هذا. هادو دابا هاربين من بلادهم وغاديين لبلاد اخرى، وما نعرفش كيفاش، شنو الاسباب، ما عرفناش الاسباب الحقيقيه. الانسان اوروبا زوينة تمشي لها، ولكن ماشي بهاد الطريقة اخاي. تمشي كاع الا بغيتي تحرك، تحرك بوحدك، ما تمشيش، ما تدخلش بهاد الطريقة هادي عشوائيه. ما عندها، ما بقاتش اوروبا عندها قيمة دابا بحال هكا. ملي تمشي لها انت بهاك، شدوك العسكر وناس على كرشك، بقاو واقفين عليك بالسلاح، ومدينة سبته هي صغيره، فين تجلس؟ فوقاش خصهم يجيبوا لك الباطويات داك الساعات يديو. بقاو مرمي تما واحد العامين ولا 3 سنين تما في السبته، شنو غتاكل؟ كنحمل المسؤولية للحكومة من كنشوف. ها انتوما فشكال اخاي داكشي. انت كاين مساكن العيالات اللي مشاو غير كيتبعوا ولادهم، هربوا لهم ولادهم، مشاو دخلوا لتما، عيالات كيقلبوا على ولادهم. شوف شحال ديال العيالات هازين الولاد الصغار. دابا هادو مساكن كيقلبوا غير على ولادهم، هربوا لهم. كاين اللي هربوا لولادو ومشاو وبناتو، سمعوا برا برا سبته، راه العسكر مسكين واقف، شنو غادي يدير لهم العسكر هذا دابا؟ هادو دابا مساكن كيقلبوا على ولادهم. راه المساكن اودي. شوف اخاي، راه شكال اصاحبي، راه هادشي راه مرحلة خطيرة كتعيشها الكوكب ديال الارض. كنتمناو من الله ربي يصلح الامور. هادي ما طريقه ما والو باش تمشي لديك الديار الاوروبيه. شوف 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 شحال من الناس غاديين. شوف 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 شوف، ما خاصك تشوف جنب البحر كيفاش دايرين حدا البحر غاديين. نقلب لكم على اللقطة ديال البحر. واحد غادي بالجليليبه ديالو. راه كنقلب لكم على واحد اللقطة بجنب البحر. انا نجبد لكم شي لقطات غريبة جدا. والله الا الى عالم. عالم غريب جدا. شوف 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 شوف، ديك مسكينة جابت التليفون كتقلب، كتشوف ولادها. والبحر ديال هاد الجهة صعيب شوية باش تدخل لهم. وشحال د الناس، شوف شوف شوف. هادي ما بقاتش هجرة، هادي راه الهجوم هذا، هاجمين على مدينة أخرى. واخا هي بلادنا، ولكن راه محتلة، راه دايرين عليها الأوراق والقانون وداكشي، ممنوع. بغاو يردوها، المغرب يرد بلاد سبتة راه يردها بالقانون، ماشي بهاد الطريقة هادي. هادو عاوتاني ما هازينش داك الفكرة ديال سبتة ولا. هادو دابا هما باغيين يمشيو للسبانيول، الحلم ديالهم. راه ما كيعوموا، راه الناس داخلين كتعوم. كاين اللي ما كيعرفش يعوم كاع غيموت، كاين اللي هاز معاه ولادو، العيالات والبنات. راه هما البنات قاطعين، راه هما الكاريطه، داك الكاريطه ديال داك العسكر وداك الشيء، مشاو جراو على العسكري مسكين تما، كيدخلوا تما. انت اشنو بان لكم الخوت؟ عطيونا الراي ديالكم، الله يعطيكم الستر، في les commentaires.